كتير والله كلام جبنا الهبان نهاية البلا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आमीन. आपको शरीफ पढ़े बहुत पढ़ो नहीं. ना पढ़ो. दुआ करो नहीं. दुआ. Ya Allah sesame ki mutane suke. Ya Allah na zalima. Na shirya su daji mu da